السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي شهيوات حياة. عواشر مبروكه، يدخل عليكم رمضان بالصحة والعافية. اليوم جيت نقدم لكم تحلية بالشوكولا كتجي رائعة وسريعة وبمكونات بسيطة، كتجي رائعة ولذيذه. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. هنا في المقادير عندي لتر حليب، عندي 5 معالق ديال السكر، عندي 3 المعالق ديال النشا، عندي ملعقة ديال الدقيق، عندي ملعقة ديال الكاكاو، عندي flan chocolat، عندي بسكوي تقدروا تستغناو عليه، وعندي شوكولا تاع الدهن تقدروا تستبدلوها بقطع ديال الشوكولا اولا تقدروا تستغناو عليها. هنا البنات غادي نخلط النواشف ديالي كاملين، الحليب مع الدقيق مع النشا مع السكر مع الكاكاو وال flan. غادي نديرهم نخلط كلشي بارد بارد ونديرهم على نار اللي كتكون متوسطه حتى كتعقد لي. غادي نضيف لهم ملعقة ديال الشوكولا تاع الدهن. هنا من بعد ما قادت لي وضفت لها ملعقة ديال الشوكولا وخلطتها، غادي ناخذ الكويسة ديالي اولا les verrines ديال التحليات، غادي نضيف طبقه ديال البسكوي، غادي نضيف طبقه ديال الكريمة اللي حضرت معاكم، وغادي نزيد نضيف طبقه ديال البسكوي وطبقه ديال الكريمة حتى نسالي les verrines ديالي. كتجي هاد التحلية خطيرة، بحال اننا كناكلو دانه ديال الشوكولا، كتجي كريميه وكتجي لذيذة بزاف. هنا البنات انا زينت التحلية ديالي بالبسكوي اللي هرمشتو، تزيين بسيط فقط، تقدروا ديروا تضيفوا اللي بغيتو، التزيين كيبقى اختياري. كتجي هاد التحلية رائعة، نتمنى انكم تجربوها تردوا عليها في التعاليق، كتجي لذيذة بزاف ما تشبعوش منها. وهنايا ندوزو للنهاية ديال الفيديو، الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.